ماجد تبي عاد شيلة الحين؟ ابشر. طبعا هذه شيلة ذكريات الوصل. ايه يمكن هالحين تقول جامع محمد لكن انا بداياتي كانت مع ابو عايض ومع اخوي الشاعر ركان بن فارس. نعم الله. ما عليكم زود اخوي شاعر ولكن ظهوره في الاعلام قريب. شفت وكانت بداياتي من ابو فارس الاعمال اللي مع ركان والاعمال اللي مع ابو عايض وهي الحمد لله اللي نجحت. الحمد لله. شفت اللي سمعتوها قبل شوي وهم كلهم اخوان لي ابن عمي وحزامي واخوي كفول و اسمها ذكريات الوصل. يا سلام. عند الاخوان الوصل واجب بتشيلها ولا ناخذها؟ لا اللي عند الاخوان اسمها ذكريات الوصل. احنا عاد ناخذها من الكنترول عشان نرقص معها. فيك شده؟ نبيه نبي نلاقي ابد من جاهزين تبنا نرقص من بدايه البرنامج لين انتهي. صالح ابو حمود لازم معنا. لا لا بالنسبه لي انا وانا ابو حمود تسمحوا لنا. والله ابو حمود بيقوم قط ما يرد شيء. والله ابو حمود رجله من عجله خلوه. لا لا جا الهواء قام يا ربع تنطلق. لا جا الشغل الزين قام يرفع مكانكم برا. اي هالجو الزين برا. يا سلام. الظلم ظلمات الموضوع اليوم طشطش يرى شو يجي خير. يا سلام. الله سبحانه يقول امشي مع العالم ولا اني بعالم. خلونا جلوس هي ما يخالف في بيتين ما نعرف. يلا مسراه لك الظما للمورد المملي هيلين يلقي على طيفك تحياته وفي عمل واعرف انك عامل عاملي الوصل بانت مواريه وعلاماته وبرك ليال الهوى جمع فيه اجلس اجلس وما في خاطرك هاته كم لك عن المجلس الهادي وانا كاملي طبطابك الله ثم الحساد ودعاته إلين يا سيب وصلك حال دون أملي هبطابك الله ثم الحساد ودعاته إلين يا سيب وصلك حال دون أملي ضبطيت قفت تنهته تنهاته وقيودنا حلها وقيود تبراملي وتعبت قلبي وتعبني بمشهاته بيك قسمي ولا ادري وش يقسم لي لا حركت ذكريات الوصل حزاته واسمك كتب لي ووجهك قام يرسم لي لا حركت ذكريات الوصل حزاته واسمك كتب لي ووجهك قام يرسم لي والشوق طب الخفوق وشاف مقضاته وبطيت أسجل مطالبه وهو يملي سار لك القلب بسرجه ومشكاته مسراه لك الظما للمورد المملي إلين يلقي على طيفك تحياته وفي عمل واعرف انك عامل عاملي إلين يلقي على طيفك تحياته وفي عمل واعرف انك
لك عامل عاملي والهجر واسمه لي طول وكياته متقاسمه معك ميسم لك وميساملي هذه علومي وما في خاطرك هاته وسلامتك يا الغضي عساك تسلم لي هذه علومي وما في خاطرك هاته وسلامتك يا الغضي عساك تسلم لي الله وجهك عاشوا عاشوا تفضل صح زين هذا بيض الله وجهك ويا سلام عساكم عذرتوني لسانك ابو عايد الله يجزاكم خير يرضى عنك زوجي وعزوجي والدين صح